السلام عليكم. اليوم عندنا وصفة منها غراتان منها frites omelette، سهلة وخفيفة، توجد 5 5، ما تعيناش وبنينة ما شاء الله. نبداو اول حاجة نجيبو بطاطا نقطعوها بهذه الطريقة، لازم تكون هكذا رقيقة باش تطيب لنا في ساعة. السمك تاعها ما يفوتش 3 مليمتر. في نفس الوقت نكونو حطينا الزيت سخن، نحطو البطاطا تاعنا تتقلى، نحيوها نخليوها تقطر bien من الزيت، والملح نخليوه هو اخر حاجة باش نديروه. نجيب زوج بيضات ندير عليهم شوية تاع ملح، نخلطهم bien وزدت لهم fromage blanc، نخلطو presque حتى يذوب. من بعد نحطو فيه البطاطا، نحطوها كاملة، نخلطوها bien، نخليوها واحد 2 دقائق حتى تتشرب شوية. من بعد نجيبو مقلة نديرو فيها شوية تاع زيت ونحطو الطبقة الاولى هكا، نحط شوية fromage blanc نديرو به طبقه مليحة، ونزيدو الطبقة الثانية تاع البطاطا، نغطيوها مليح ونحطوها تتحمر. نجيبو assiette ونقلبوها بهذه الطريقة، نزيدو نحطوها تتحمر على الجهة الثانية، وهكا ال frites omelette تاعنا راهي واجدة. كي نكونوا نحمروا فيها من الافضل ما نقويوش النار بزاف لانه راح تنشف وما تجيناش طرية كيما هكذا. وهكذا الوصفة تاعنا راهي واجدة، ان شاء الله تكون عجبتكم. تقدروا تقدموها على شكل des sandwichs تجي هايلة، ولا هكذا simple مع شوية سلطة. بصحتكم وسلام.